اليوم جيتكم بواحد لا فيديو جديده على حساب هذوك لي كيش اللي كنت قلت لكم. اليوم غنديرهم معكم ان شاء الله، وجيت نعطيكم حتى شي نصائح على ود رمضان. المهم كي قلت لكم الغزالات ديالي ضروري ديروا لي ماسك طبيعيين لوجهكم وشعركم باش ما تبقاش البشره ديالكم تكون شاحفه، وتشربوا الماء بزاف مورا الفطور، تكثروا من الماء وديروا لي ماسك ديالكم وتلبسوا حويجات تقليديين وتقادوا راسكم واخا نتوما في الدار، ماشي ضروري حتى نكونوا خارجين عاد نقادوا راسنا، نطلعوا في راسنا ونديروا شهوات غزالين ونزينوا ديما الطبله ديالنا بمعينات يكونوا بساط ولكن داكشي يكون راقي وزوين. المهم بهكا نكون ساليت معكم، عطيتكم غير هاد النصائح خفاف ظراف، وغادي ندير معكم البنات الماسكات الطبيعيه اللي كندير حتى انا، غنبارطاجيهم معكم وغنبارطاجي معكم شنو كندير لشعري وحتى الشهوات اللي كنوجد حتى هما غنبارطاجيهم معكم كاملين. دابا غنخليكم مع لي كيش، نتمنى ويجيوكم لذاذ، وغير تبعوا معايا الوصفه كيف ما دايرها انا، راه كيجيو البنات لذاذ بزاف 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 وساهلين. بالنسبه للبنات اللي بغاو يشريو لاباط من برا يشريوها، وبالنسبه للبنات اللي بغاو يصاوبوها لراسكم نقدر نديرها معكم. خليو لي كومونتير الا بغيتوني ندير معكم لاباط بغيزي ديال لي كيش نديرها معكم مرحبا. وما تنساوش البنات ابوناو في لاشين ديالي وديروا لي جيم لي فيديو ديالي ودعموني باش لاشين ديالي تكبر ان شاء الله، وتزيدوني الحماس باش حتى انا نبقى نعطيكم. المهم الغزالات ديالي هنا دابا غنعطيكم غير لا باز ديال لي كيش، وداكشي باقي غتشوفوه معايا في لا فيديو باش ما هكا ما نطولش عليكم لا فيديو باش تستافدوا، ما تكونش الهضره كثيره والاستفاده ما كايناش. المهم هنايا عندي هاد لاباط ديال لي كيش اللي قلت لكم انا كناخذها، ما كنصاوبهاش بزاف، اغلبيه كناخذها. وعندي هنايا البصله اللي مقطعه صغيره بزاف ما تكونش عريضه باش ما تجيناش باينه. وعندي صدر ديال الدجاج، ما كيعجبنيش العدن كيجي ناشف، انا كندير صدر ديال الدجاج. وعندي فلفله حمراء حتى هي كتعطي المذاق احسن من الخضراء، تعجبني الحمراء وتكون مغيي مع الصفراء تيجيو زوينين، غير ما كانتش متوفره ليا الصفراء باش نديرها. هادو هما المقادير البنات اللي غنستعملوا في لاباز ديال هاد الحشوه. وعندي لا كريم فريش، ما لقيتش هذيك اللي كناخذ ديما، خديت هذه عديت بها حيت ما لقيتش عليها لين، حتى هي صراحه فاش جربتها عجبتني، جاتني زوينه وخاطره ماشي بحال الاخرى، مي حتى هي نقدروا نعديو بها. ونخليكم معايا البنات دابا باش تشوفوا الطريقه ديال التحضير وشنو هما لي زيبيس اللي كندير. المهم الغزالات ديالي من بعد ما كتسخن المقله ديالنا كنديروا الزيت، ندير هذا القياس ديال الزيت. ندير البصله ديالي، من بعد كتبدا البصله ديالنا كتشحر. المهم هنا البنات كنبقى كنحرك ديك البصله حتى كتبدل ليا اللون ديالها كما كتشوفوا. ما كنديرش انا العطريه من الاول باش ما تحرقش ليا، كنخلي البصله حتى كتنزل، عاد كنزيد عليها الفلفله وكنخليهم ينزلوا شويه بجوجهم، عاد كنبدا ندير العطريه. ما كنديرش العطريه من الاول باش كيبقى ليا المذاق ديالها مزيان، فهمتوا؟ ضروري كتخليو البصله باش كتطلق داك الماء ديالها وكتشحروها بحال هكا هي والفلفله، عاد كتزيدوا العطريه باش كيبقى لكم المذاق بنين. المهم الناس كنبقى كنشحر بحال هكا وغادي نرمي الدجاج ديالي معاهم. نرمي الدجاج البنات، عاد غنبدا ندير لي زيبيس. غادي ندير البزار، عندنا هنايا البزار، غندير الملحه،
وغادي ندير البنات الكوري، تيجي زوين في هذا الشيء. الكوري حتى هو تيجي زوين، ما نكثرش، غندير غير 4 معالق بحال هكا، ما غاديش نكثر. وغادي ندير لا بودغ ديال الثومه بحال هكا. وغادي ندير البنات معلقه الهريسه، وندير معلقه ديال التحميره، وغندير رشيشه ديال الزعتر اللي عندي مطحون، وغنزيد البنات واحد المكعب ديال الكنور حتى هو مع هذا الشيء. وغادي نحرك البنات ونخلي هادشي حتى يطيب كامل. غادي نحرك كلشي ديال الدجاج ديجا كيكون مرقد وداكشي في الحامض دغيا كيطيب. المهم كنطيب بهذه الطريقه هذه. تقدروا هاد الصدر تقدروا تصغروا على هذا القياس، تقدروا تكبروه، تقدروا ديروا اللي بغيتوا. غنطيبوا البنات يكمل طيابو ونرجع معكم. ندير لا كريم فريش، وكنخليه حتى كيتعلق ديك لا كريم فريش. صافي البنات، ودابا غنكمل معكم نقول لكم شنو غي نزيد اخر. الحلات ديالي هذه هي الحشوه من بعد ما طابت نتوما كتشوفوا. دابا غادي نبدا نعمر البنات، غنبدا نعمر في ليكيش ديالي. الغزالات ديالي هنا كنت وجدت لاطات ديالي ديال الفران، درت فوق منها بابي كويسون، وغادي نبدا نستف هادوك ليكيش ديالي الحشوه. غنبدا نستف لاباط نبدا نستف لاباط ديال ليكيش، غنستفها بحال هكا، عاد غنعمرهم من بعد هكا. كتسهل عليا، ماشي كنبقى نجبد وحده بوحده، كنجبدهم كاملين نستفهم عاد كنبدا نعمر. وهنا الغزالات غادي نبدا ندير في الحشوه كي كتشوفوا هانتوما. غنبدا نعمر جوج معالق ديال الحشوه البنات، راه كيعمروا لك وحيده. ضروري يجيو عامرين شويه باش فاش كتعدي كتلقاي الحشوه، ماشي ديروهم خاويين. المهم بنات بعد ما عمرتهم بحال هكا، دابا غندير لهم فرomاج. تقدروا ديروا اي فرomاج بغيتو البنات، تقدروا ديروا بارميزون، تقدروا ديروا اي فرomاج بغيتو. المذاق اللي تيعجبكم. انا تيعجبني الفرomاج احمر، هو اللي تيعجبني المذاق ديالو. غندير لهم فرomاج احمر ونرجع معكم نكملهم كاملين بالفرomاج ونرجع معكم بالشكل النهائي ديالهم. هادو راه واعرين وساهلين البنات، تقدروا ديروهم حتى بالطون. مازال غنجربهم معكم بالطون. وفي رمضان هكا الفطور ساهلين، تتبقى لكم كاع واحد 10 دقائق ولا وتوجدوهم. راه دغيا كيوجدوا البنات ولداد. عرفتي هاد الحشوه ما نقول لكمش البنات، مع ديك لا كريم فريش كتعلكها، كتعطيها واحد المذاق واعر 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 واعر. وحتى الكوري البنات لذيذ، تيجيب هادشي ديال التعمر تيجيبو لذيذ بزاف. المهم انا نكمل البنات ونرجع معكم. ما درت لهم الفرماج، هانتوما كتشوفوا دابا الشكل ديالهم ولا تيشهي. غندخل غير الفرماج يذوب فوق منهم، راه كلشي طايب عندي. غندخل غير الفرماج للفران يذوب ونخرجهم. درت واحد القضيه نسيتها، الحشوه ديالتي فاش بردات ليا شويه قبل ما نديرها في هاد ليكيش درت معاها لاصوص ساموراي. كتجيبها البنات واعره واعره واعره، هذه زوينه البنات. زدت واحد شويه، قياس واحد 2 المعالق ديال لاصوص ساموراي، زدتها معاها كتعطي واحد اللذه وكتزيد كتعلكها البنات. كنت نسيت ما قلتهاش لكم، وضروري نبارطاجيها معكم هاد القضيه باش يجيوكم لذاذ بزاف.
المهم الغزالات ديالي هنا من بعد ما خرجتهم من الفران، هانتوما كتشوفوا الشكل ديالهم شحال زوين. كيبانوا لذاذ وكيشهيو وباينه المذاق ديالهم زوين، الريحه طالعه منهم غزاله غزاله. نتمنىكم تجربوهم وتبعوا هاد لي ديتاي اللي قلت لكم باش ينجحوا معكم ويجيوكم غزالين. وتقدروا البنات تعمروا باي حاجه عندكم متوفره عندكم في الدار، سواء كفته ولا لادند ولا الطون ولا اي حاجه، المهم كيجيو فنين. المهم الغزالات ديالي كي قلت لكم هاد لي كيش تيجيو ساهلين وغزالين، وهانتوما كتشوفوا المنظر ديالهم واعر. وتقدروا ديروهم في رمضان، قلت لكم 10 دقائق قبل المغرب تلقاوهم واجدين تاكلوهم غزالين. المهم كنتمنىكم تجربوهم، راه واعرين في المذاق، بنان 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 بزاف. ما كرهتش نذوقكم تذوقوا لوغو ديالهم كيفاش داير. المهم انا غادي ندوق دابا. واعرين البنات بزاف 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 بزاف، وحتى لاباط غزاله كاينه في بيم، راها موجوده. كاينه ديال كارفور وكاينه ديال بيم، انا كتعجبني هذه ديال بيم، زوينه بزاف. المهم ديروا لي جيم للفيديو الا عجبكم بيان سور، وديروا لي سبسكرايب، وتصيفطوا لاشين ديالي صحاباتكم والناس اللي كتعرفوا، باش هكا نكبروا لاشين ديالنا ونزيد نعطيكم، تعطيوني الطاقه ونزيد انا نعطيكم داكشي اللي